تخيل انت طفل وبغرفة سرية ببيت جدك تشوف الحقيقة اللي كلنا نحاول نشرد منها، وهناك راح تشوف اللحظة اللي تنتهي بها حياتك وبالتفصيل، ومن هذيك اللحظة حياتك ما صارت مجرد ايام وتعدي، بل صارت عد تنازلي لذيك اللحظة. واغلبنا لما يعرف يمتى راح يموت راح يعيش حياته هو مشلول من الخوف، ما يسوي اي شيء ويظل دوم يهم ويفكر بهذيك اللحظة. بس جاك صفن وقال لا، قرر ان يرقص وان يحب، والاهم قرر بان يكون شخص طيب، مو لان يخاف من حساب ما بعد الموت وبس، لان بهذيك اللحظة بعد انت وربك على اي دين كنت. انما عرف وادرك فكرة اغلبنا ما يدركها الا متاخر، واللي هي فكرة ان يا معود انا هيك ميت. بس مع ذلك هذا الشيء ما يعني ان الرحله تكون بلا قيمه، وقال بان عظمتي وارثي مو ان اعيش للابد، عظمتي بان ما اكون مثل هواي ناس نشوفهم بالشارع او حتى بحياتنا اليوميه، عصبي ومكشر وما يتحاكى ودوم يحاول يكون بجيح ويا الناس. قال ويا نفسه بلحظه صدق بان هذول نسخ وانا لا، عظمتي بان اعرف شلون راح املي الفراغ بين اللحظه اللي خرجت بها للحياه واللحظه اللي راح اخرج منها. So I choose to be kind. مو بس تشاك، حتى انا. كان وياكم ماجني. Peace.